Donc, salut à toutes et à tous. C'est la vidéo numéro 6 de la mécanique de solide indéformable. Ici, la deuxième partie du chapitre numéro 2, la cinématique du solide. Et on va commencer par les angles de l'air. دونك الشباب غادي ندخل شويه ديال العربيه دونك باش يبان هادشي شويه مزيان دونك on va supposer qu'on a deux repères. R0 est un repère d'étude ou bien un repère absolu et un autre repère lié au solide tel que O est confondu avec O0. Alors, la première rotation autour de K0 دونك غادي ندورو حول K0 بواحد لونغل اللي هي بسي والفيكتور روتاسيون ديالها هو بسي بوان K0. دونك هاد لي زونغل دولير ماشي شي حاجه صعيبه مي خصك تستعمل شويه ديال ليماجيناسيون باش تشوف هادشي في 3 ديمونسيون. يعني صعيب شويه ماشي صعيب شويه ولكن سهله. دونك لا ريبريزونطاسيون دو لو بلان ديال هاد الروتاسيون كاينه في هاد في لا دروات. دونك باش تفهموا مزيان هاد او اي في كاين في لو ميم بلان بحال اي 0 و جي 0. دونك باش تكون لا باز كومبلي عندنا K0 خارج لعندنا دونك فيغ ليكرون. غادي نمشيو للدوزيام روتاسيون اوتور دو U. غادي ندورو حول U بتيتا. دونك فيكتور روتاسيون تيتا بوان U. غادي نرسمو لا روتاسيون الاولى باش هاد الروبير هذا يبان كله. دونك في الاخر غادي نشوفوا بان في ولات دبل في و K0 ولات K. غادي نغوبريزونطيو هادشي هذا في لو بلان اي باش تكون عاوتاني لا باز كومبلي U خارج لعندنا. فوالا دابا غادي نمشيو للتخوازيام روتاسيون غادي نديروها اوتور دو كا في يعني بواحد لونغل في اي فيكتور روتاسيون سي في بوان كا. دونك غادي نحاولو نرسمو عاوتاني كاع دوك لي دو روتاسيون اللي دوزنا وغادي نزيدو لها لا تخوازيام روتاسيون. وهادشي هذا يعني شويه خصك دير ليماجيناسيون فهمتيني تعرف غير كيفاش حول اش حنايا درنا الدوره وغادي تعرف شنو تزاد من بعد. دونك غادي تولي عندنا جوج ديال لي فيكتور جداد اي و جي وفي هاد الحاله غادي نكونوا كملنا واحد لا باز عاوتاني اللي هي كومبلي اي جي كا. سي اون باز كومبلي اي ديريكت et orthonormé aussi. La représentation de le plan ديالها كاينه هنايا دونك في لا دروات اي باش تكون كومبلي عندنا واحد كا اللي خرج لعندنا عاوتاني. دونك لي 3 روتاسيون غادي نمثلوهم هنايا وغادي تبقاو عاقلين عليهم حيت غادي نستعملوهم باش نحددو ليكسبريسيون ديال اوميغا في R0. إلا شفتو معايا في الأول درنا روتاسيون أوتور دو K0 في التالي درنا لا روتاسيون أوتور دو U إي أخيرا درنا لا روتاسيون أوتور دو K. ألوغ باش تإكسبريمي هاد أوميغا هادي اللي كتساوي لا صوم ديال لي 3 باش تإكسبريميها في R0
با سامبل دونك غادي يستعمل بزاف ديال لي كالكول ومن بين هاد لي كالكول دونك غادي نحتاجو هاد لي 3 ريبريزونطاسيون. دونك باش تكون الفكره واضحه مزيان باش نكسبريميو u en fonction de i0 et g0 غادي نستعملو لا بروميير ريبريزونطاسيون اي باش نلقاو k غادي نستعملو لا دوزيام et v aussi on va utiliser la première représentation. Alors l'expression générale d'L oméga, c'est-à-dire la rotation de R par rapport à R0, et puisque R est lié au solide, donc on peut écrire, je peux écrire la rotation est égale à oméga de is par rapport à R0, qui est égal à phi point K0 plus θ point U plus phi point K plus phi point K. Donc غادي نستعملوا هذوك لي 3 روتاسيون باش نشوفوا U ليكسبريسيون ديالها في R0 و K حتى هي في R0 وغادي نشوفوا V في K في R0 شنو كتساوي بويسك عندنا واحد في لا دوزيام اكسبريسيون عندنا واحد في هنايا اللي doivent être aussi exprimés en R0. Donc باش تكون oméga de R par rapport à R0 est complètement dans R0, il faut que tous les vecteurs sont dans R0. يكونوا soit I0 soit J0 soit K0. دونك عوضنا داكشي ديالنا هنايا دونك في البروميي لين عندنا واحد في الاخر ديالو اللي حتى هي خاصها نكسبريموها اون فونكسيون ديال لي فيكتور يونيتير دو R0 راه كاينه هنا في troisième expression. Alors on a obtenu tous les composants de vecteur rotation oméga de S par rapport à R0 et la composante suivante I0 est égale à θ point fois cosinus psi plus phi point fois sinus θ fois sinus phi et la composante suivante G0 est égale à θ point fois sinus psi moins sinus θ fois cosinus psi. Et enfin, la composante suivante K0 est égale à psi point plus phi point fois cosinus θ. Donc on va passer à la cinématique du contact. Donc lorsqu'on parle d'un contact, c'est-à-dire on a deux solides en contact entre eux. Alors on va définir c'est quoi la vitesse de glissement. Donc on appelle vitesse de glissement ou point I du solide IS1 par rapport à IS2, la vitesse du point I1 appartenant au IS1, attention ici, c'est IS1, c'est pas IS2, par rapport à R2, c'est un repère lié au IS2. Donc, c'est quoi ce genre de truc? Donc, on va supposer qu'on a deux sphères l'un sur l'autre. Donc, il y a un R1 lié au solide IS1, c'est-à-dire la première sphère, et un R2 lié au solide IS2, c'est-à-dire la deuxième sphère. Et un I1 appartenant à IS1 et I2 appartenant à IS2. Donc la vitesse de glissement notée VG de IS1 par rapport à IS2 est égale à la vitesse de I1 appartenant à IS1 par rapport à IS2. Et puisque R2 est lié à IS2, je peux dire est égal à V de I1 appartenant à S1 par rapport à R2 au lieu de dire S2. Donc,
je peux inverser ce genre de truc et la vitesse de glissement de IS2 par rapport à IS1 est égale à V de I2 appartenant à IS2 par rapport à IS1 qui est égal à V de I2 appartenant à IS2 par rapport à R1. En général, la vitesse de glissement de S1 par rapport à S2 est égale à la vitesse de I1 appartenant à S1 par rapport à R moins V de I2 appartenant à S2 par rapport à R. Donc attention, R ici, donc ماشي lié لا ل S1 ولا حتى ل S2. Donc c'est un repère d'étude. C'est un repère fixe. ما عندوش علاقة لا ب S1 ولا حتى ب S2. Par contre, les deux premières expressions, عندنا R1 lié ل S2, عفوا R1 lié ل S1 et R2 lié ل S2. دونك راه غادي يبان لكم هادشي شويه صعيب مي يكفي يعني انك تعرف هاد لي زيكسبرسيون هادو كيفاش هما وتفهمهم. لابليكاسيون ديالهم كتكون ساهله شويه. دونك ماشي كيما تيبان يعني راه صعيب هكا مي كاين بعدا شويه ديال الضوء مقارنه مع شي لعيبات اخرين في السوليد. الوغ دونك خاصكم غير شويه ديال الخدمه وصافي. دونك اخر حاجه غادي نمشيو ليها هي لو رولمون سون غليسمون. دونك كتكون هادي بزاف في التمارين اللي كتعلق بهذا الشيء ديال لا سينماتيك دو كونتاك. دونك كيجي في واحد ليكزارسيس باغ اكزومبل تيقول لك راه كاين لو رولمون سون غليسمون. دونك هادشي فاش كتسمع لو رولمون سون غليسمون اوتوماتيكمون لا فيتاس دو غليسمون راه كتساوي زيرو. وكتستعمل بزاف هاد لا فورمول فاش كتلقى دوطخو كالكول يعني شي لعيبات اخرين اللي كيطلبوهم منك تحسبهم كتستعمل هاد لا ريلاسيون هادي. دونك هي واحد المهم عارفه انت كما بحال هكا وصافي. فاش تيكون لو غولمون سون غليسمون راه لا فيتاس دو غليسمون كتساوي زيرو يعني لو سوليد كيديبلاصا بلا ما يدير داك الانزلاق تيغولي. دونك تيغولي بحال مثلا تخيل معايا مثلا شي رويضه باغ اكزومبل فاش كدور وما كاينش يعني ما كديرش الانزلاق. شنو هو الانزلاق؟ باغ اكزومبل فاش كتجيب السرعه بالبيكالا في ان سيغتان مومون كتشد الفران كتلقى ديك الرويضه هي حابسه وعاد مازال كتمشى. دونك هذاك هو الانزلاق. فاش تنقولوا غولمون سون غليسمون يعني راه كدور وغادا يعني ما كديرش سميتو ما كتنزعلقش. دونك جو كخوا كو سي فاسيل. الوغ هادشي غادي يبان مزيان فاش كديروا لي زيكزارسيس وكنصحكم انكم يعني ما تعتمدوش فقط على لي تي دي ولا شي تمارين اللي لقيتوهم بساط وهكا مي خدم الكور ديالك خدم تي دي ديالك وقلب عاد مازال على شي تمارين اخرين وعاود خدمهم. مي ليسونسيل هو تفهم شنو هو البرانسيب. هادشي اللي كنحاولوا نشرحوه حنايا كيفاش كيتخدم هادشي وشنو كيعني لي سينيفيكاسيون ديالهم. ولكن يعني باش يعني تقول راه خصني نجيب نقطه مزيانه راه خصك تخدم يعني الخدمه النيت ديال بصحه. خلي عليك لي تيدي راه ما كافيينش وخلي عليك دوك مثلا شي 3 زيكزامبل ولا لي زيكزامبل دابليكاسيون ولا لي زابليكاسيون بيداغوجيك داكشي راه ما كافيش. خصك تخدم الخدمه. الوغ دونك سي فيني بور سيت بارتي. Donc c'est la fin de la vidéo. Si vous avez des questions, vous pouvez me laisser un commentaire et à bientôt.